حسن لديه 4 أصدقاء. اقترح عليهم في الإجازة القادمة القيام برحلة بحرية. أيمن وافق ورشح نفسه أن يكون قائد الرحلة، وطلب من الجميع عدم الاعتذار، وبدأ يصدر بعض القرارات قبل موافقة الجميع. ناصر أبدى سعادته لتلك الفكرة، وبدأ يتكلم عن الرحلة بتفاؤل كبير وكم سنكون سعداء، ولم يسكت. قاطعه ياسر بهدوء تام، وبدأ يسأل عن تفاصيل الرحلة، ولماذا اخترتم أن تكون رحلة بحرية، ويسأل عن السكن والأكل، وكم سيكون اشتراك الرحلة. أما عن أمجد فكان هادئا تماما، وقال أنا معكم وموافق على طلباتكم، ولم يسأل عن أي شيء. الشاهد من القصة هو أن تفهم أننا مختلفون، بالذات في وجهات النظر والتفكير، وعليه لابد أن تكون واعي بأن الناس حولك مجموعة منهم سيؤيدوا ما تقوله، وآخرين منهم سيناقشوك، ومنهم سيهاجموك، والبعض الآخر لن تجد منهم ردة فعل. فجميع أصناف الناس الذين لم يؤيدوا فكرتك ليس بالضرورة أنهم حمقى. الواقع الحقيقي هو أننا لابد أن نفهم تفكير من حولنا. المؤلف والمحاضر السويدي توماس إريكسون قدم لنا كتاب محاط بالحمقى: الأنماط ال4 للسلوك البشري، فتابعوا معنا الحلقة. Useful animation. السلام عليكم، أهلا وسهلا ومرحبا بالجميع في قناة الجميع Useful Animation، والتي نقدم فيها كل جديد ومفيد. الكثير من العلماء اهتموا بموضوع تحليل الشخصيات، والسبب الرئيسي لذلك هو كيف أتعامل مع الناس باختلاف طبائعهم. أول نظرية قامت بتحليل الشخصيات في عام 1928 ميلادي هي نظرية لعالم النفس الأمريكي ويليام مارستون، وكانت باسم The Disc Model. وتطورت هذه النظرية حتى أصبحت أداة لتقييم السلوك، وبعد ذلك جاءت نظريات كثيرة، لكن المؤلف اعتمد على نظرية ديسك، وترمز حروفها على الآتي: حرف D Dominance، ومعناها الهيمنة ولونها الأحمر. حرف I Influence، وتعني التأثير ولونها الأصفر. حرف S Submission، ومعناها الخضوع ولونها الأخضر. حرف C Compliant، ومعناها متوافق ولونها الأزرق، وقد عدل عليها الكاتب فأسماها Analytic Ability، ومعناها القدرة التحليلية. الدراسات تقول أن 5% من الناس لهم نمط واحد، و80% يعيشوا بنمطين، والنسبة الباقية قد تجد فيهم أكثر من نمطين. وحقيقة لا يوجد نمط أفضل من نمط، كل نمط له صفات معينة تساعده على أن يقوم بمهام وواجبات معينة لا يستطيع النمط الآخر القيام بها، فالأنماط ال4 مكملة لبعضها. وقبل أن نبدأ بالحديث عن الأنماط ال4 لابد من توضيح أن هناك 3 أسباب رئيسية تجعلني أهتم بمعرفة أنماط الناس. أولا، معرفة ذاتك ونمطك يجعلك تتحكم في تصرفاتك مع الناس، وبالتالي تقلل من أخطائك. ثانيا، معرفة نمط وتفكير من أمامك يسهل عليك التواصل بشكل فعال مع من حولك. ثالثا، معرفة أنماط الناس واختلافهم يجعلك لا تستعجل في الحكم على تصرفات من حولك، وبالتالي تكون أكثر حكمة في تحليل المواقف. أنماط الشخصية ال4: أولا، نمط الهيمنة، ويرمز له اللون الأحمر،
والذي يعبر عن الهيمنة والسيطرة والقوة. من أهم مميزاته القيادة وقوة الشخصية، تهمه النتائج أكثر من أي شيء آخر، سريع الغضب والانفعال. ثانياً نمط التأثير، ويرمز له باللون الأصفر، والذي يعبر عن التفاؤل والتفاعل والطاقة. من أهم مميزاته يحب العمل الجماعي، دائماً إيجابي ومرح، مبدع وملهم ومتفائل. ثالثاً نمط الواقعية، ويرمز له باللون الأزرق، والذي يعبر عن لون المحيط ويقصد به الهدوء والسكينة. من أهم مميزاته الهدوء والتأني، يراقب ويحلل ويقيم، منظم دقيق منطقي. رابعاً نمط البساطة، ويرمز له باللون الأخضر، الذي يعبر عن المساحات الخضراء الهادئة والآمنة. وتعتبر هذه الشخصية الأكثر شيوعاً وأيضاً الأكثر توازناً بين الأنماط. من أهم مميزاته اجتماعي، يهتم بالآخرين، مستمع جيد ومتفهم للغاية، يعتمد عليه في الأعمال الجماعية. وكما أنها هناك مميزات للأنماط، بالتأكيد هناك نقاط ضعف لها. النمط الأحمر والأصفر ينكران أساساً وجود نقاط ضعف عندهم، ويظهران دائماً نقاط القوة. وبالعكس تماماً النمط الأزرق والأخضر تركيزهم على نقاط ضعفهم، ولا يهمهم إظهار ما يملكوه من نقاط قوة. أولاً نقاط ضعف الشخصية الحمراء، يحب السيطرة وفرض رأيه، ولا يهتم بمشاعر الآخرين. مواجهته صريحة، وتلك الصراحة تزعج الناس لأنها تفسر أنه هجوم وأسلوب سيء. ثانياً الشخصية الصفراء، كثير الكلام، لا يعطي فرصة لمن حوله بالحديث، وبالتالي هو مستمع سيء للغاية، عشوائي غير منظم، يعطي فكرة جديدة وغالبا لا يكملها، مشتت وسريع الملل. ثالثاً الشخصية الخضراء، متردد، لا يملك ردة فعل، أي أنه إنسان بارد في مشاعره، روتيني، لا يحب التغيير، وينتظر من الكون بأن يغير نفسه مستقبلاً، غير مبادر، لا يخطو أي خطوة إيجابية، ويحب الراحة. رابعاً الشخصية الزرقاء، شخصية صعبة الوصول إليها، متكتم، كثير التحليلات، شكاك، متردد، دقيق في كل شيء يفعله، بطيء في العمل لأنه يحب الكمال في كل أموره. الجزء الأهم في موضوعنا هو كيف أتعامل مع الشخصيات الأربعة، والكاتب ركز على أمرين: أسلوب الإقناع والعمل مع الشخصية في بيئة واحدة. أولاً الشخصية الحمراء، حتى تستطيع إقناعها قدم وجهة نظرك بدون مقدمات وبكل ثقة، وابتعد عن العواطف، وكن صريح معه وحدثه بالأرقام. وعندما يكون زميلك في العمل اجعله يشاركك تفاصيل العمل، واعطه فرصة حتى يدير زمام العمل. الشخصية الصفراء، حتى تقنعه برأيك لابد أن تأتي بالجديد من الأفكار، أو قدم له فكرة إبداعية، ودائما ذكره بالنتائج العائدة إليه. وعندما تعمل معه لا تركز على التفاصيل، وإذا أردت منه فعل شيء لابد أن تكرر عليه الأمر، وساعده على التنظيم لأنه يمل سريعا من العمل. الشخصية الخضراء، عندما تقدم وجهة نظرك له تحدث بوضوح وقلل الخيارات، واستخدم المشاعر في إقناعه. وفي بيئة العمل تولى أنت القيادة، قلل من الانتقادات، ودائما ذكره بأن ما أقوله لمصلحتك. اعطه مساحة آمنة حتى يعبر عن رأيه. أخيرا الشخصية الزرقاء، كن محضرا جيدا لوجهة نظرك، وركز على التفاصيل الدقيقة. وفي بيئة العمل اعطه مساحة كافية حتى يدقق ويراجع العمل. ذكره دائما بأن يراعي مشاعر الآخرين، وإذا طلبت منه مهمة حدد له وقت لإتمامها. أخيرا يذكرنا الكاتب بأن موضوع الأنماط هو أداة فقط، ليست دقيقة 100%، لأن الشخص قابل للتغيير من نمط إلى آخر حسب الظروف التي تحيط به.
لكنها وسيلة ستساعدك كثيرا على التكيف مع من حولك. نتمنى أن تكونوا استفدتم من الحلقة. شاركوها غيركم وادعمونا بالاشتراك في القناة. شكرا جزيلا للمتابعة. في أمان الله. Useful animation.